وصلنا للدوحة حتى نحضر افتتاحية كأس آسيا، فركبنا بالمترو وتوجهنا لاستاد لوسيل، وكانت المناظر بالطريق كلش حلوة، وكان نوصل للاستاد وكانت اكو فعاليات وتجمعات خير من الله، ونشكر شركة انفينكس لهذه الدعوة الحلوة مثلهم. طبعا فكرة الملعب مأخوذة من اواني الطبخ، وهنا رفع الليو كأس العالم، وكانوا حاطين هدايا لجميع الحاضرين. ايابا، وكان يبدي افتتاح البطولة، وما تكفي الكلمات حتى اوصف الجمال اللي شفته. بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله فلسطين آسيا. وهنا بدأوا اللاعبين يتدربون، وفجأة ما اشوف لك الا تبدي تفتتح البطولة رسميا، وبدأوا اللاعبين يتوزعون ويرددون النشيد الوطني. ابو ايش قد تتوقع النتيجة؟ 3-0 قطر.